بكم في مطبخ انا واخواتي. وحشتوني جدا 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 من الفيديو اللي فات. يا رب تكونوا مبسوطين ويكون فيديوهاتنا عجباكم وتكونوا بتستفادوا. النهارده هعمل معاكم عزومه السمك. عزومه السمك دي عباره عن سمك بلطي، وهعمل لكم طاجن جمبري على اصوله احلى من اي جمبري تكليف حياتك. وهعمل لكم صينيه السمك السنجاري بتتعمل بالبوري او بالتونه، بس انا بحبها بالتونه. هنبدا مع بعض. اقول لكم بقى المكونات ايه. مكونات التونه الاول: طماطم مبشوره، فلفل متقطع حلق، زيت وخل وليمون. والزيت والخل والليمون والطماطم والفلفل عامل مشترك بين الجمبري وبين التونه. يلا نعمل مع بعض الاول التونه انا غسلاه ومنضفاه ومتبلاه. التتبيله بتاعت السمك عندي بالنسبه لي توم وبصل، توم وشطه وكمون وملح وبس. ممكن احط قرن فلفل احمر، ما بحطش اي حاجه تاني. بدقهم وبتبل بيه السمك. اول حاجه هنعملها هنحط الزيت، وبعد كده هنحط الخل، وبعد كده هنحط الليمون، وبعدين هنبدأ نحط الطماطم. بعد كده هنحط الفلفل. الفلفل ده برضو اختياري، ممكن تحطي فلفل رومي وتحطيش فلفل حامي، بس الفلفل الحامي بيديها طعم حلو ومش كتير، بيديها كده طعم بس. هنحطها بقى على النار لمدة 5 دقايق او 7 دقايق. يلا بينا نروح نحطها على النار. احنا كده ولعنا عليها النار على العين الكبيرة، وهغطيها وهنسيبها لمدة 5 دقايق. يلا بقى نبدأ نعمل الجمبري مع بعض. ده البصل اللي احنا متبلينه بملح وبهارات سمك وكمون. هحط عليه الثوم وهدعكهم مع بعض كويس قوي. وبعدين هحط القوطه طماطم، اقلبها كويس قوي. وبعدين هحط الفلفل، انا كده حطيت الفلفل والقوطه. هحط بقى الجمبري. بصوا الجمبري انا شايله منه السلسله الرمليه اللي هي في الظهر وغسله كويس قوي. هو بيتعمل بقشره. هحط ليمون، هحط شويه ليمون صغيرين مش هكتر. وهحط الخل ربع كوبايه، وهحط ربع كوبايه زيت. الجمبري بقى بيتحط ني في ني، وبياخدش وقت في السوا. وهتلاقي الحاجات اللي احنا حاطينها التسويه بتاعتها تبقى 3/4 تسويه، تحسي بطعم الحاجه وانت بتاكليها. والجمبري هيبقى مستوي بنسبه 100%. بس اهم حاجه ما تزوديش عن 5 دقايق 10 دقايق بالكتير قوي لو هديتي النار، عشان ما يبقاش معاكي في الاخر زي الكاوتش. الطريقه دي وصفه ماما، عملناها عشان نوصل للمرحله دي، وعملنا مراحل كتيره وعملنا بطرق كتيره وجربنا نحط حاجات كتيره على طريقه المحلات.
من زمان قوي قوي مامتي ربنا يديها الصحه دقتها كلتها بره، وبقى بتجرب فيها، فضلت تجرب لما وصلت للطريقه دي. ده كده طاجن الجمبري هنحطه على النار برضو، نولع عليه ومش هنطول. انا كده ولعت على الجمبري، مش هياخد وقت على النار. طاجن صينيه السنجاري اهي على النار برضو، ما خلاص دقيقه كده ولا حاجه وهشيلها احطها في الفرن. اكون مشغله الفرن ومجهزاه. والسمك البولتي طبعا مفيش حد ما بيعرفش يقلي السمك البولتي يعني. اول حاجه النار ما تبقاش عاليه، الاول تحطيها عاليه وبعد كده توطي عليها. بصوا ما لزقش وبيتحرك ازاي معانا. كل السوائل اللي احنا حطيناها دي السمك هيشربها. احنا كده هنحطه في الفرن، وهرجع لكم بعد ما اسويه. هحطه في الفرن من تحت لغايه لما يشرب السوائل بتاعته، يوصل للتسويه المعينه، التسويه بتاعته قصدي. وبعد كده هنولع عليه الشوايه ياخد وش بس بسيط. الجمبري هنسيبه لغايه لما يكمل سواه، مش هياخد وقت برده، 5 دقايق 10 دقايق بكتير قوي. الجمبري ما بياخدش وقت. وبرده حاطينه ني في ني علشان خاطر الحاجه تبقى باينه ان هي فريش. البصل والطماطم والفلفل يبقى باين ان هو فريش. هكمل تسويه الحاجه وهرجع لكم تاني. تاني بعد ما خلصت الاكل. دي زي ما قلت لكم حطيناها في الفرن لغايه لما شربت السوائل بتاعتها كلها وخدت اللون من تحت ومن فوق. بصوا متماسكه وجميله وشكلها يفتح النفس وريحتها فظيعه بقى وهي في الفرن، وطاجن الجمبري وهو على النار شكله يفتح النفس وشهي جدا وفظيع. طبعا الجمبري الحلو لونه بيغير وبيبقى بيدي اللون الاحمر ده البرتقاني. ماشي. ده انا ما حطيتوش في الفرن، انا سويته على البوتاجاز بس واديته وش بسيط كده في الفرن، لكن ما حطيتوش في الفرن تسويه. اديته وش بسيط عشان ما ينشفش، لكن انا سويته تسويه كامله على البوتاجاز 5 دقايق او 7 دقايق بالظبط. وعملت سلطه طحينه، سلطه قوطه، وعملت رز. الرز بتاعنا مختلف شويه، هبقى اعمل لكم برضو الطريقه. والبولتي طبعا كلنا عارفين بيتقلي ازاي، بس انا لسه ما قليتهوش بصراحه، فقلت اخلص الفيديو عشان اقليه واكل. لو وطبعا جرجير وفجل بقى وليمون وبيبسي والشاي ونعناع بعد الاكله، وظبطي اكلتك ومزاجك. انا كده خلصت الفيديو بتاعي. لو الفيديو عجبكم ادعمونا بلايك وشير عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس، واشتراك، وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ويا رب نكون خفاف عليكم وتكونوا حبيتونا زي ما احنا حبيناكم من غير ما نشوفكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.